أصحاب الهمم. السلام على أهل الهمة، فهم صفوة الأمم وأهل المجد والكرم. طالت بهم أرواحهم إلى مراقي السهود ومراتب الخلود. من أراد المعالي هان عليه كل هم، لأنه لولا المشقة زاد الناس كلهم. ونصوص الوحي تناديك، سارع ولا تلبث بناديك، وسابق ولا تنكس بواديك. اطلب الأعلى دائما وما عليك. فإن موسى لما اختصه الله بالكلام قال: ربي أرني أنظر إليك. تريد المجد ولا تجد، تكتب المعالي وتنام الليالي، ترجو الجنة وتفرط بالسنة. قام رسولنا صلى الله عليه وسلم حتى تفطرت قدماه، وربط الحجر على بطنه من الجوع وهو العبد الأواه، وأدميت عقباه بالحجارة، وخاض بنفسه كل غارة. يدعى أبو بكر من الأبواب الثمانية، لأن قلبه معلق بربه كل ثانية. صرف للدين أقوالا، وأصلح بالهدى أفعالا، وأنفق في سبيل الله أموالا. هاجر وترك عياله، لبس عمر للمرقع، وتأوه من ذكر الموتى وتوجع، وأخذ الحيطة لدينه وتوقع. عدل وصدق وتهجد، وسأل الله أن يستشهد، فرزقه الله الشهادة في المسجد. عليك الجد، إن الأمر جد، وليس كما ظننت ولا بنت. فبادر فالليالي مسرعات، وأنت بمقلة الحدثين نمت. اخرج من سرداب الأماني يا سيل الأغاني، وانفض غبار الكثر واهجر من عدم. فكل من صار على الدرب وصل، نسيت الآيات وأخرت الصلوات، وأذهبت عمرك السكرات، وتريد الجنات. ويلك والله ما شبع النمل حتى جد في الطلب، وما زال الأسد حتى وثب. الحمامة تبني عشها، والعنكبوت تهندس بيتها، والضب يحمل مبارة، وأنت لك مدة ورأسك على المخدة. احرص على ما ينفعك، لأن ما ينفعك يرفعك. المؤمن القوي خير وحب إلى الله من المؤمن الضعيف. بالقوة يبنى القصر المنيب، وينال المجد الشريف. صاحب الهمة ما يهم الحر، ولا يخف القر، ولا يخفه المر، لأنه تضرع بالصبر. صاحب الهمة يسبق الأمة إلى الكمة. عني بعض المحدثين من كثرة الرواية، فما كل ولا مل حتى بلغ النهاية. مشى أحمد بن حنبل من بغداد إلى صنعاء، وأنت تفطر في حفظ دعاء، ووضع ابن تيمية في الزنزانة، فبرد في العلم زمانه. اعلم أن الماء الراكد فاسد، لأنه لن يسافر ولن يجاهد. ولما جرى الماء صار مطلب الأحياء، وبقيت على سطح البحر الجيفة لأنها خفيفة. وسافر الضر إلى ماء البحر، فوضع من التكريم على النهر. فكن رجلا رجله في الثرى، وهامت همته في الطريا. يا كثير الرقاد، أما ليومك نفاد، سوف يكفر الثمن. يا من غلبه الوثن، تظن الحياة جلسة،